اهلا حبايبي من جديد. تسريب قوي من المحللين سيف وحسين على الفائزين بقسمة ونصيب. قال حسين بأن الفائزين كانوا سعداء ويحيون الجميع، لكن بعض المشاركين لم يرغبوا في مصافحة الفائزين وقالوا أنتم لم تستحقوا الفوز بل نحن من يستحق الجائزة. thank you ميسو، thank you معلي والله، شكرا شكرا واللي كبس يعني عن جد والموردين، شكرا شكرا جدا والله، شكرا كثير كثير مبسوط ليك. خليني اقول لهم تسليمي وبعدين بحكمك، بس الجمهور يقول لي شو بدي هيك، شو بدكم انتم احكموا لسيف، انا مستعد احكمه، انتم قولوا ثلاث احكام اعطوني اياهم. يلا اخواتي تكبيس. شوف حاعطيك تسريب والله العظيم، هو انا ما لازم اعطيه لحدا، اكيد ما حسمي ولا اسم، هيدا وعدت انا وحلفت. انت قل لي وانا بسمي الاسم، انا بخمن الاسم، ممنوع اقوله لحدا. شوف اشخاص ربحوا برنامج، okay؟ هي عم تبقى شفرة بس لحتى تفهمها. في اشخاص ربحوا بالبرنامج، تمام. في اشخاص اجوا عبطوا اللي يعني ربحوا بالبرنامج، اجوا عبطوا المشتركين، بعض المشتركين انه thank you يلا عم يهنون وكذا. في بعض المشتركين اجوا يهنون قالوا لهم زيحوا عنا، لازم كلنا نحن نربح، ما تقربوا صوبي. وقسما برب العالمين لهالدرجة؟ والله العظيم. وبينت على الكاميرا؟ لا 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 اكيد لا لا، انا عم بعطيك تسريب. يعني هيدا تسريب من مشتركة او مشترك؟ لا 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 لا. نعم لا بلا والله لا. حلفت والله يا تسريب حسين. من cameraman كان واقف حدهم بلزقهم. شو اسمه طه؟ لا okay. خرجوا من البرنامج اللي ربحانين عم يعبطوا الكل. في ناس قالوا لهم بعدوا عنا، بعدوا عنا، ما بدنا، انتم ما بتستحقوا الربح، نحن بنستحق الربح، انا بستحق المصاري هيك، انا بستحق الفلوس هيك قالوا لهم. ايوه، يعني مش انه بستحق الربح، بستحق الفلوس. فلوس. اوف، هذا تسريب لجمهوري اكيد، مع احترامي لجمهوري. ورد ورد على السريع، ورد من كل حدا، وردي بسرعة. thank you جمهوري، هذا تسريب لكم حقيقة. حسوني متى يدخل حميد؟ ليك العراقيين كثير عم يسالوني عن حميد. يعني حميد اول شغله شخصية كثير حلوة، وحميد انا كثير بحبه. حميد نعم. بدكم تنطروا بعد تقريبا 5 حلقات ل10 حلقات بكون داخل. برافو اخواتي. تقريبا 5 حلقات يعني بعد اسبوع، 5 ل10 حلقات داخل. يلا انبسطوا. okay. ف وليك اليوم كمان بعد في وردي يا جماعة، وردي مسكر. يلا 3 ثواني بسرعة بسرعة بسرعة، لك بسرعة. اوه كنا reach، يا الله ما سكرنا ال double، انت سكرته. سكرنا ال double نحن. ليك انا حفرجيك انه انا بلا double بربحك. يلا اخواتي ال double، انا بلا double. ام علي يا ام علي وينك؟ بس بصرخ صوت. خلص ام علي، لا ام علي خلص، بس تشوف سيف خلص يعني هي. اوه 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 اوه. يعني هي okay، هي مفضلة الثاني حسين، مفضلة الأول سيف. اوف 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 اوف، مفضلة الثاني حسين. ام علي يا ام علي. ملمول thank you thank you فيفي thank you thank you. فتحنا ال double اخواتي نتفرج. okay. ليك الحلقة اليوم ما كانت كتير حلوة. بغلط في روبي عملت غلطة، رح فسر لك روبي. انا مع مراد يلي صار اليوم. مراد ما كان حابب كتير. ماريو اول شغله بدي اشكر ماريو. ماريو حبيبي انت تصميمك بعقده وزعلان منك، اخر تصميم نزلت فيه كل الشباب تبع الفيلا ما نزلتني انا. لحظة شوي حسين، ما في يعني ماريو بس يعمل تصميم انا بنطره مناطره بقول هلا بينزلني عن جد، لانه بيعمل شيء مش طبيعي. عمل لي وحده عم ترقص هيك ودبكي وكذا، انا اقول هلا بيمرق صورتي، هلا بتمرق صورتي، هلا بتمرق صورتي، ما مرقت صورتي، مرقوا كل المشتركين. انا المهم يا جماعة، شو اللي صار اليوم انا بغلط روبي فيها، بايد مراد فيها. ليك شو هي النقطة؟ بس انا ما سمعت. روبي كانت، انا مع روبي، هي بنت بالنهاية عن جد. روبي مين؟ ام علي؟ ايش ام علي لك؟ شفت قلت لك بس مشان تعرف يعني. انه انت عم تقول لي انه ام علي لك مش لإلي. مش لا، ما هي مش ملك حدا. لا لا بس لا. عم بقول انا سيف مفضلة الاول. لا لا لا، ما بتزبط معك. حسين مفضلة الاول. بتحب تشوف؟ ايه. ام علي لو سمحتي بدي عزبي. المهم شو لو سمحتي؟ انه انا لو بدالك كمان حنفج منك. ام علي. لا ما هو score قد بينزل. ام علي يا ام علي، thank you thank you thank you thank you thank you. طيب مهم كملنا الفكرة يعني. ليش هيك؟ روق شوي، ما روق شو بك؟ ما مشان ال score يضلي انا متقدم. كملنا الفكرة يا حسين. الله يربح يا ام علي. يلا شو هذا؟ اخواتي الشيرات مشان يطلع لكم من الحقيبة. يلا يا جماعة في هذا مشان يطلع لكم من الحقيبة. قفاص قفاص. اخواتي شيروا ال live مشان يطلع لكم من الحقيبة كوينات. منه.